Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Donc, اليوم إن شاء الله غنحاولوا أننا نشرحوا les parties principales ديال ال SEO bien sûr. Donc هنا كاين 4 ديال les parties إن شاء الله اليوم غنحاولوا نشرحوا ال page optimization. Donc ما تخافوش غادي نشرحهم إن شاء الله كامل كاع les parties. Donc نبداو إن شاء الله بال page optimization. Donc بالنسبة ل page optimization هي واحد لا استراتيجي واحد البروسيس اللي كنديرو باش اننا نطلعو لو كلاسمون ديال واحد الموكلي يعني في لي بوزيسيون ديال جوجل. دونك هنايا بالنسبه للون بيج اوبتيمايزيشن كينقسم ل دو بارتي. اول حاجه الكيورد ريسيرش اي دوزيامون سي لو كيورد بوزيسيوني. دونك بالنسبه للكيورد ريسيرش كيفاش كنديروا الكيورد ريسيرش؟ دونك اول حاجه خاصكم دي زوتي باش انكم ديروا الكيورد ريسيرش، سوا سيمrush سوا ايتشريف سوا بزاف ديال لي زوتي. المهم الجوج الاولين اللي كنخدموا بهم هما اللي كنخدموا بهم الجميع، دونك سي سيمrush اي ايتشريف. دونك هنا غنحاولوا اننا نديروا واحد الكيورد ريسيرش بسيط. الموكلي كي سابيل فيزاج. دونك فيزاج هنا هو الموكلي اون برود ماتش، سيتادير غادي يخرج لنا بزاف ديال لي موكلي ايسي اللي غيكونوا كما قلنا اون فريز ماتش. باغ اكزومبل ايسي كيبان لك هنا كاين بزاف ديال لي موكلي عندهم علاقه بالفيزاج اي تو سامبلومون كاين كل موكلي عندها لو فوليوم ديالها عندها لو كيورد ديفيزابيلتي ديالها. اي اوسي كاين لو سي بي سي اللي هو الكوست بير كليك. اي ابري كاينه لا اوسي يعني لا كونكورونس. دونك هنايا كل موكلي هنايا عندها واحد الفوليوم اوسي عندها واحد الكوست بير كليك. دونك نورمالمون باش تعرفوا لا فالور ديال هاد البيج اوبتيمايزيشن اللي غنديرو ان شاء الله، شنو هو لا فالور ديال الخدمه ديالكم ولا الترافيك اللي لا فالور ديال الترافيك اللي غادي تجيبو ان شاء الله، سي لو فوليوم فوا لو كوست بير كليك. غادي يعطيكم لا فالور ديال داك الترافيك اللي جبتوه غراتويتمون من لو ريفيرونس. دونك سي سا. ابري باغ اكزومبل هنايا كيبان لكم بلي الكيورد ديفيكولتي او الصعوبه ديال الموكلي باش انك تحصل على رواتب احسن، سي كو هنايا كاينين دي موكلي اللي طالعين شي شويه، يعني ما نقدروش اننا خصنا دي باك لينك وهذا باش نقدروا نطلعوا. ابري باش ان الكيورد ريسيرش شنو هو نقلبوا واحد الموكلي على واحد الموكلي تكون الكونكيرونس ديالها طايحه عندها فوليوم مزيان و دونك الا لقيناها ابري كندوزوها من واحد ليطاب اخر سميتها الكيورد بوزيشنين اللي غنشوفوها يعني من بعد. دونك هنايا اول حاجه كما قلنا غنحاولوا اننا نديروا واحد الفلتراج خفيف باش اننا نقلبوا جوست على لي موكلي اللي عندهم واحد الكيورد ديفيكولتي اللي طايح. باغ اكزومبل ايسي كيقول لك سيمrush الا عندك واحد الموكلي اونتر 15 و 29 ça veut dire que c'est facile. انا غادي نسيليكسيوني هاد فاسيل. ابري غادي هنا غيبان لنا بزاف ديال لي موكلي اللي الكونكورونس ديالها طايحه، يعني فقط انك تحتاج هي تدير لو كيورد بوزيشنينغ مزيان وغادي تحصل على رواتب اللي هما ان شاء الله مزيان. ما تحتاج انك لا دير لا باك لينك لا حتى حاجه. دونك جوست دير كيورد ريسيرش اون بيج اوبتيمايزيشن وتحصل على ريزولتا ان شاء الله. مي ابري ما نساوش ملي كتكون في واحد البلاصه اللي هي الكونكورونس فيها طايحه مثلا المغرب، مي في بلدان اخرى مثلا يعني لي تازوني ولا لا فرنسا ولا هذا كيكون شويه الكونكورونس طالعه وكنعاونوا دائما بلي باك لينك. وهنا دونك كما كنلاحظوا هنا غنختاروا واحد الموكلي باغ اكزومبل ايسي هادي جي نيتوايون فيزاج. دونك بهذا الموكلي ان شاء الله غنحاولوا اننا جي نيتوايون فيزاج غنحاولوا اننا نبوزيسيونيوها في لي زيلمون ديال لا باج، سيتادير لي زيلمون ديال لا باج ملي كندويو على لي زيلمون ديال لا باج باش نكونوا واضحين. باغ اكزومبل هنا هذا سي ان اليمون اللي هو لو H1 ici هذا هو لو كور باغ اكزومبل، هنا هذا هو لو H2 et vous pouvez vérifier. après كاينين aussi le alt image كتكون واحد ليماج باغ اكزومبل. الالت ايماج هو واحد لو تيتر اللي كيكون في ليماج. دونك انا غادي نطرقوا لها ان شاء الله تو سويت. دونك هنايا باش نفهموا اكثر قلنا ملي كندوزو من الكيورد ريسيرش كنقلبوا على واحد لومو ولا واحد الكيورد باش اننا نبوزيسيونيو.
خاصنا ندوزو، خاصنا نحترمو دي ريغل، وهاد لي ريغل هادو معروفين عند الجميع. وكاين كيلكو زوتي اللي يحاولوا انهم يخرجوهم للعموم. باغ اكزومبل اتشيب عطانا واحد البتي بيلون كوم سا باش اننا نقدو كما قلت، باش اننا نقدو نبوزيسيونيو واحد الموكلي ونطلعوها في الكلاسمون. دونك هنايا باغ اكزومبل الا حطينا واحد الموكلي ودرناها في الدومين نيم، يعني في لو نون دو دومين، يعني في لو نون ديال لو دومين، ها شحال البورسونتاج باش تقدر انها تطلع. ابخي كل ما كنهودو كل ما كينزل لك البورسونتاج، يقدر يوصل حتى للنيجاتيف. يقدر نزيدوه في ميتا تايتل، نقدر نزيدوه في الالت تاع كيما قلنا هو داك ليماج اللي هو واحد لو تيتر ديال ليماج، حيت جوجل ما يقدرش يعرف واحد ليماج، الكونتوني ديال ديك ليماج ما يقدرش يعرفها. دونك بعض لي مويان هي هاد الالت ايماج اللي هي كتخليه يعرف الكونتوني ديك لاطاج ديال ديك يعني ديك ليماج. ابخي ايسي الا زدناها في الاول ديال الميتا تايتل كتعطي واحد فالور اوسي كثر لجوجل. ابخي الهيد لاين يزديها في الاش 1 كما كنا كنديرو في الاش 2، في لو كونتوني، في الميتا ديسكريبسيون، في اول 100 كلمه في لو كور ديال لو تكست ديالك، الى غير ذلك كتعاون. دونك ابخي كاين الناس اللي غادي يسولونا يقول لك الا زدنا حطينا هاد الموكلي هاد الاكزاكت ماتش هادي ديال جيني طويون باغ اكزومبل فيزاج، الا زدناها بارتو واش واش جوجل ما يكونش شي شويه غايقولش هادشي ماشي ناتوريل غير ذلك. دونك هنا خاصك تحاول تلعب على الكيورد دنسيتي ديال ديك الموكلي، يعني الكثافه ديال الموكلي في هاد لي زيليمون هادو. دونك ضروري انك تحاول تخلط بين البرود ماتش، الاكزاكت ماتش والفايز ماتش. سافو دير فايز ماتش واكزاكت ماتش هادو سيتادير كتحاول انك تلعب في ديك الموكلي، كتحاول تدخل فيها شي حاجه تحرفها شي شويه باش انها تكون طبيعيه وتكون يعني ناتورال ديال جوجل. هنا تو سامبلومون هاد الكيورد دنسيتي كيجي مع ليكسبيريونس، كل واحد عنده واحد الكيورد دنسيتي ديالو. مي فريمون الكيورد دنسيتي سي اون بو دير دو ليكسبيريونس. ابخي كاينين يعني كلكو فاكتور اللي كيلعبوا حتى هما كيعاونوا البيج اوبتيميزيشن. كاين العمر ديال لاباج، كاين مثلا الطول ديال الكونتوني ديالك، شحال ديال الكونتوني عندك، السوشيال شير، شحال الناس كيبارطاجيو الى غير ذلك، اتش تي بي اس واش عندك اتش تي بي اس بيان نو، الى غير ذلك لي بروبليم تكنيك ولي باكلينك اوسي في لاباج داكاي، اي لا فيتاس الى غير ذلك. دونك هنا هذا هو اللي نقدو اننا نستافدو من هاد لابارتي هادي. دونك راه سي تري فاسيل، وما قدرناش اننا ناثرو كلشي، مي حنا كنحاولو جوست نبسطو يعني الفكره. ابخي يا بوكو دو شوز خاص بوكو، يعني كاين بزاف ديال ديتاي ايسي. دونك هادشي اللي كاين. دونك سينون الا محتاجين اي حاجه مرحبا بكم في لاجونس ديالنا، نعاونكم ان شاء الله. وكتقدروا كاع انكم تستافدوا من اون سيمين دو بريستاسيون اللي هي غراتويت، وكاع كاع الناس اللي بغاو يجربوا لو سيرفيس ديالنا. دونك هادشي اللي كاين. ابخي ان شاء الله غنشوفوكم في لا فيديو جايه اللي غتشرح لنا لي سيو تكنيك اوسي لي زوتر بارتي كي ريست في لو باك سيو ستاندار، ou bien aussi c'est la même chose بالنسبه لو باك بريميوم. دونك هادشي اللي كاين. تحياتي.